هنا البنات قبل ما نكمل لكم الفيديو ديال هذا العرس غادي نجاوب الاخوات اللي سولوني على التكشيطه اللي كنت لابسه واش كارياها ولا فصلتها. انا البنات هنا درت لكم لقطات لبعض الموديلات اللي كاينين في المحل، وراه كان المحل عامر تبارك الله حيت كانت العطلة وكانوا الاعراس بزاف، يعني صورت لكم هكا غير لقطات. الى عجبوكم حطوا لي في التعاليق باش نمشي ان شاء الله نصور لكم محل بالتفصيل مع الاثمنه. راه عندهم les accessoires، عندهم كاشط، عندهم القفاطن، عندهم التنقيف، عندهم اي حاجة. كاينين هنا في اسيس في ايت ملول، عندهم تبارك الله جوج محلات كبار، عندهم دائما الجديد، عندهم بزاف ديال الموديلات مع العطلة والاعراس، يعني بزاف الموديلات لقيتهم خرجوا. المهم الا بغيتو فيديو بالتفصيل والاثمنه حطوها ليا في التعاليق باش نمشي ان شاء الله ندير لكم جولة في هذه المحلات ونحط لكم موقع واي حاجة غادي تسولوني عليها في التعاليق. المهم البنات انا درت لكم هكا غير بعض اللقطات، انا ديما كنفصل ولكن راه داكشي اللي كنفصل يعني كيكون ديال الاعياد المناسبات الصغار. اما فاش كيكون هكا شي عرس هماوي يعني ضروري تلبسي شي حاجة، تكري شي حاجة ليه هماويه ولا يلاه خارجه جديدة. اما الا جيتي تفصلي كل مرة راه يعني دغيا كيدوز الموديل. الا درتي مثلا هاد الشهر تلقاي الشهر الاخر راه فات داك الموديل، يعني ضروري تكري في اي عرس تكري شي حاجة هماويه عطا الله الجديد وتقلبي على شي حاجة اللي ما ملبوساش بزاف. المهم الا بغيتو حطوا لي غير في التعاليق، انا غنمشي ندير لكم جولة في هذا المحل. دابا غنخليكم مع هاد الموديلات وغندوزو باش نكمل العرس، وغنحط لكم ان شاء الله الفيديو فاش كنت لابسه هاد الكشيطه اللي كريت حيت ما كتبان حتى كتلبس. نسيتي ننساك يا البيضة يا mon amour. ايوه عدوسي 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 عدوسي.